الحاج يا زلمة. ايش بدنا نسوي؟ ناخذ حسب ما الله، ثلاثة على لك واحد، مو عيب عليكم انتوا ابو الشوارب انتوا ابو الشوارب انتوا جايكم انا. يلا روح الله. مين ابجارع صرعتونا فيه رونا. هدول كنا عم بجارع عم بجارع امبارح بيسبوني وقلت لهم بدي اجيب عم جارع، قال طز منه. مين هدول كنا هون. نعم. هون. ديروا. تعال تعال عليكم الامان، تعالوا لا لا تحكي عنهم خيو، ايش عم تحكي؟ خلاص فهمت، خلاص عليكم الامان، انتوا اولاد حارتنا. خلاص ليش ضربته؟ يا بجارح ماشيين نحن من هون ولا عدى صار يدحمنا. طيب يعني الله هو واحد وانتم ثلاثة، لك يا اولاد حارتي اليوم نحن كلياتنا اخوه في كل البلد، نحن اخوه، يعني هذا ما هو من بلدكم؟ بس هو طلع شو طلع شكله. خلص هن انتم هلا انت سوري هو سوري، معقول هو اجنبي؟ حقك علينا اخوي، بس طلع على الشكل يا زلمة. إيه معلش ما على ابن بلدك ولا مو ابن بلدك؟ ابن بلدك وبتفتخر فيه. شيء اكيد، بس هو انت سوري؟ سوري طبعا. وانت سوري وانا سوري، ونحن ان شاء الله كلياتنا نكون محبة وحده. الله الله بوسوا بعضكم وانتم اخوه ان شاء الله. ما ضل ما بصير مشاني مشان البعض، نحن السوريين لازم نحب بعضنا. بوسوا بعض، يلا اخوتي يلا. سلام ابو جارح. ها ابشر، الله محيي الزلم. هون العالم ابو جارح بس. اهلا وسهلا. خلينا محمد. خلص نحن كلياتنا. تحياتي للمتابعين كلياتكم السوريين بيركين في خارج دول سوريا، يعني تركيا، اوروبا، فرنسا، المانيا، الكل. هذا الحكي موجه لجماعة السوريين فقط اللي ما بتحب بعضها. حبوا بعض، كلياتنا اخوة، وما بنكون الا ايد وحده. نحن سوريا ونفتخر فيها من الاخير. الله محيي شعب سوري جميع. ايش قد مخزن جروح جروح قلبي يا عمي يا حيف يا حيف، ضاع الوطن بعنا برخص ثمن. يا بي حيف ضاع الوطن بعنا برخص ثمن، ولك يا عمي شفت الدمار بحلب هلن دموعي وبجن. ملينا عيشة غرب، ملينا قتل وحرب يا عمي، ملينا عيشة غرب، ملينا قتل وحرب، فرقنا قوة وغصب. هذا الزمن، هذا الزمن غدار، هذا الزمن يا حيف ضاع الوطن، يا حيف ضاع الوطن، لك يا حيف ضاع الوطن، والتمت علينا الأمم.